السلام عليكم ورحمة الله. عاملين ايه؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. وحشونا جدا جدا. النهارده جايه لكم بوصفه سهله جدا وتحلايه خفيفه ظريفه كده لولادك ولجوزك وانتي قاعده كده. لو عندك شويه فراوله وعندك شويه موز تعالي نعمل احلى كوكتيل. معانا دلوقتي هنا كيلو فراوله او نص حسب ما اللي يكون عندك. معانا نص كيلو موز، ماشي. وبعد كده في الكبه معايا صباعين موز كانوا كده طريين، حطيت عليهم نص كوبايه سكر وكام فراولايه، لو انتوا شايفين كام فراولايه برضو طريين. هننزل عليهم بربع كيلو من اللبن وهنفرمهم. اول حاجه الموز ده يا جماعه علشان ما يسمرش انا عصره عليه يعني نص ليمونه علشان ايه ما يسودش مهما يقعد معاكي في الكوكتيل. هنضيف ده كله على بعضه كده زي ما انتوا شايفين، ومش هقلبه غير لما انزل عليه بالخليط التاني. هخلطه في الكبه وارجع لكم اوريكم شكله. واهو زي ما انتوا شايفين خلطت الخليط الموز والفراوله والسكر واللبن، وهنزل عليه على الكوكتيل كده. سامحوني ان انا يعني التصوير مش مظبوط عشان انا برضو بصور لوحدي. وادعوا لي يا جماعه يا رب ان انا اجيب رينج لايت علشان اعرف اصور واوريكم كل اللي انا بعمله. اهو كده يعني انت بتعملي يعني زي خليط الزبادو كده بيبقى تقيل. اهو كده حاجه سهله وبسيطه مش محتاجه تكلفه ولا اي حاجه. جيبي ب10 جنيه موز وب10 جنيه فراوله واعملي تحلايه كده بالليل. انتوا عارفين الشتاء طول الليل وانت عمال قاعده تاكلي. بس اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو. بتسيبيه نص ساعه ربع ساعه، عايزه تاكليه على طول مفيش مشكله. اهو زي ما انتوا شايفين اهو كده. بتسيبيه ربع ساعه كده في التلاجة وبتقدميه. هوريكم شكله هو في الكوبايه، استنوني. وكده يا جماعه سبت الكوكتيل نص ساعه في التلاجة لحد ما كله يعني الفواكه شربت من العصير. لو ما عندكيش لبن هتجيبي فراولتين وموزتين وهتحطي نص كوبايه ميه متلجه بس وتنزلي بيهم برضو، هيبقى سيرب طعمه حلو جدا. الصوص دوت هو شكله هغرفه معاكم هوريكم شكله ازاي. وكده يا جماعه ده شكل النهائي. وانا عشان ما حطيتش سكر كتير هضيف قدامكم كده حاجه كده تكه عسل ابيض تدي برضو طعم جميل جدا. اهو كده كمان تكايه كده بدي ميكس روعه. اهو كده سلام عليا لما اروق عليهم في البيت. زي ما انتوا شايفين كده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير ودعموكم للقناه عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.